ما ظل لي سواك. الجسر الخشبي، جسر قبلتنا الأولى، أوقده الأرباب الجدد ليحرق دواوين الغزل في هذه المدينة. الأصدقاء جزوا شعرة معاوية وقسموا بها ظهر البعير. الأغاني أعاد تدويرها الجهاديون ونسفوها، نسفوها على أقرب حاجز. العصافير كانت تطير من قسمات الطيبين وطارت. أما عن الأوطان، شفت عينك يناديها أبناؤها المغاضيب من الخلف: يا بلاد! تلتفت فيقتلها أبناؤها المغاضيب، يقتلها أبناؤها من الأمام. هذا يحصل كل يوم، لكنها أم وقلبها لا يجيد إلا التلفت. ما ظل لي سواك، أحملك كتميمة وأعبر بك الجثث المنجدلة من الشاشات وأشداق المذيعين. الانفجارات بين الرصيفين، الأشلاء بين سيجارتين. أحملك وأمشي مثل اسمي وندبة في وجهي مثل صوتي. أحملك وأمشي لأضحك على هذه الحياة وأكمل موتي.